بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، يثمثا سلام ربي فلاوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن ديزوار ولي التبعي ثوضار سالفرح ضام قران نرزاد فلاوان أرث معمر ثاقي يسعى التاريخ مقرن يسعى نزل ذم قران التاريخ يشدن الطريقة ثرح منيث أما سوذ من تشرعيث أما سوذ ممزروي تاريخ ذي الواجب أن نرثج ميلت إوقادي ديجان لاثر ذي الدونيث يمضي الرجال ويبقى النهج والأثر إمذانا تسيديرا تمتثاثا وقد ديجان لاثرني إلى قد السنف كزال خاطر تريكا يثمثان لان سن صناف ذي تريكا ثلاث تريكا يعني ثمور تزمور تحانوت الماتريال عقارات ومنقولات في كذاكي أفطون الفريضة شرعيث ربي مدي يهضر في أحكام الميراث ذي سورة النساء سي الآية 7 وما بعدها للرجال نصيب مما ترك الوالدين إلى أن يقول فريضة من الله، ولكن قبل دينا ولقينا دوا الويض آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما. التريكة الريتاج إفطونس الفريضة معنى إلا تريكة النظام ثلاث تريكة النظام ماشي الفريضة يثبطو ثمسني القراية تصرفقا في الركزة أين ديجا المؤسس الرائد الشيخ محمد بن عبد الرحمن الجرجري الأزهري أين ديجا تريكا ديجا أتورثن وقاذ يفغان ذغا كيثلا تسيدت أساقدنا في لافريس ماشي كان ذي ثدارثنا اسماعيل ذي فونوح ذي فوغنين ذي ثوثيزي وزون ذي سيدي محمد ذي العاصمة ذي الجزائر ذي كل مكان ذي الصدوق ذي عنابة ذي قسنطين ذي وهران في كل مكان أتيدنا في دارفور ذي السودان أتيدنا في تونس أتيدنا في كل مكان وليت كان التريكة أني ورثبض صافي ويتسي ورثان ماشي كان ذي مولانيس ماشي كان ذي ذامنيس ذي زورانيس نناد التريكاني ثنا أتفضوس الفريضة ما تريكا النظام نتسلسك ذيكس زركان ما رنتفاول ربي عزيز القرآن الكريم إمي ذي غدي يهضر في تاريخ مزورة ربي يحكاد تاريخ الأمم السابقة تاريخ النبيين والمرسلين تاريخ الصحبة الكرام ويأخذ التاريخ وكذا يروحا من بعد يقول هذا الأثر يمضي الرجال ويبقى النهج والأثر ويرنا ذي الواجب فلانا غسنفك الدعوة الخير ربي رشدا يولها أدفتر كان مذيا مثال في سورة الحشر في الآية 8 ربنا حدثنا عن المهاجرين بعدما ذكرنا
بجهادهم وأعمالهم وآثارهم ومآثرهم، وبعدين وصفهم من الأوصاف الصدق، أولئك هم الصادقون. نهاية الآية 8 في سورة الحشر. الآية 9 التي تليها حدثنا عن الأنصار بالمدينة النبوية المنورة يحبون من هاجر إليهم، ذكر بعض خصالهم إذ كرا الخصلات نسن أمشي سنانين في وشبيع صلى الله عليه وسلم كذ الصحابة المهاجرين مرحبا يسون لها سلاما نوان. من بعد سيدي ربي فكد الأوصاف تاقي السيقسنت تاقي يحبون من هاجر إليهم السيقسنت ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة، خاصية الإيثار ثوعر مليح ماشي ذين سهلان. ذي الآية النظام ينادى كما في سورة الأحزاب من المؤمنين رجال، يهضر دا في ثروكزا يا أخي القبائل قارن الشباحة بورقاز تسير ركزا، الشباحة بورقاز تسير ركزا، ثير ركزا يا ربي ذا غيف كيس زال ذواليس ينادى وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى. ذي سورة الأحزاب من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. صافي ثير ركزايا جايث مثلا ورث تنوزو ذي السواق ولا شويك زمرنات سياغ نغاتي الزنز أدوغل غالما سورة الحشر ربي مد يهضر دي اللاية ثيس 8 في المهاجرين، يهضر دي اللاية ثيس 9 في الأنصار، اللاية ثيس 10 يرشداغ باشاني السينا الزال بوكا ذي غزوارا إناد الذين تركوا الآثار يمضي الرجال ويبقى النهج والأثر ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. سبقونا سواشو بالإيمان، تجي تسد في الآية 10 بهذا الترتيب البديع في آية القرآن الكريم. إذن فهمنا بأن ميراث الطريقة الرحمانية طريقة ثرحمانيث ذيون التركة ذيون الميراث ذي الروج اور نكفو اور نحفو. الساقي أقلاض قد اسماعيل ذي معمرث إلى قد ناوي وال في الطريقة الرحمانية، إلى قد ناوي وال فالرائد رائد الطريقة الرحمانية المؤسس الشيخ محمد بن عبد الرحمن الجرجري نسبة إلى جرجر علين، الأزهري نسبة إلى الأزهر الشريف. الوقت لا يسمح بالحديث عن هذا الرجل، لا يمكن أن نؤتيه حقه، لا يمكن، ولكن ما لا يدرك كله لا يترك جله. أدفتغ بالمختصر المفيد أبعاد الطريقة الرحمانية 5 أبعاد باش نشوفوا مليح. البعد الأول هو البعد العلمي ثمسني. البعد الثاني وذموي السين هو البعد التربوي. وذموي الثلاثة البعد الثالث الوجه الثالث هو البعد الدعوي. البعد الرابع وذموي 4 البعد الاجتماعي. وذموي 5 البعد الجهادي. خلاصة سانتيز خلاصة
مركزة عن الطريقة الرحمانية، الطريقة الرحمانية. ثورة قبل أن نبدو نهضر في فوذ موناكي 5 سويني لاقن هذا ديني باللي الشيخ المؤسس الشيخ محمد بن عبد الرحمن الجرجري الأزهري يأسس الزاوية ينس، ومنها المنطلق ذوك سكواس 1183 للهجرة. أسمد يغال بعد الرحلات الطويلة قادته إلى الحجاز، قادته إلى القاهرة، مصر 20 سنة، الأزهر الشريف، ثم إلى دارفور ذي السودان، رحلات. بالمناسبة النفتقي خاصية يمتاز بها جميع علماء الجزائر عموما وعلماء الزواوة خصوصا. ثقي الرحلات أغمند ثاموسني إجالثنا ربي مثزي الزوا أن دايل الخير ثبضيث يا أخي قارن ذي الدعوة الخير للقبايل أكون جال ربي مثزي زويث أن دايل الخير ثبضيث ولا شوك سفام تيزي زويث ذي الاجتهاد تيزي زويث يلحون سكو ذرار غروايض سيت بحير ثرثايض سيت مور ثرثايض باش غدفك ثامنت أكوني جال ربي مثزي زويثان دايل الخير ثبضيث أكي أكوي تضرع من هضرد في الشيخ رزقي الشرفاوي الأزهري أكان يستضرع. أما الشيخ يحيى بن معطي الزواوي النحوي الشهير الزواوي كيف أما الشيخ سعيد اليجري كيف الشيخ أبي علي الزواوي كيف الشيخ المولود الحافظي كيف يكل علماء عموما في الجزائر وفي المنطقة خصوصا رحلوا ارتحلوا سافروا أي غرض سفارا أتسينيا دي قبايلي تدريني أتسينيا أي غرض سينيا باش هذا القمم ثاموسني باش داوين ثاموسني. لذلك الشيخ المؤسس محمد بن عبد الرحمن الفلاس يعفو ربي يسوفراطاس وإذا قضى نحصو ذا الأسفار ذي الوقت الني والسهيل انترى مثورة ما شاب ثورة لانت الطائرات لانت السيارات وسائل نقل متوفرة خاطئ معنى غير أصحاب الهمم العالية يكزمرن أذ خذمن دا شو خذمن يمزورة ياقي أصحاب الهمم أرباب العزمات على قدر أهل العزم تأتي العزائم كما قال الشاعر الحكيم المتنبي على قدر أهل العزم تأتي العزائم. نسات فلاس يعفو ربي من بعد عاشين عاش يموت سكواس 1208 للهجرة يوفقا أسكواس 1793 للميلاد الفلاس يعفو ربي. ثورا نفذو الأبعاد إخمسة يجي طريقة الرحمانية. البعد الأول هو البعد العلمي أي غرض زوار غذيكس باش نفقن رسالة مهمة بلي ثقي طريقة علمية أسست أركانها على العلم الشريف ابتداء على الوحيين على الكتاب والسنة الثابتة عن المصطفى صلى الله عليه وسلم. ومؤسسها المؤسس يغرى ينوذا يلقم ثمسني أندى ثلاثة تمسني بضيت. إذن البعد العلمي تجلى في هذه الطريقة الرحمانية. الجميع الأتباع والمريدين والذين خدموا هذه الطريقة الرحمانية عبر التاريخ الطويل كانوا من أهل العلم من طلاب العلم. ثمسني 9 أزاليس
تسعة أمكانيس ذي الطريقة ثا رحمانيث تجد الرسالة ذاك المزمر غاثي دينيغ ذي الدرس خفيفا. البعد الثاني هو البعد التربوي. أكني تبغو ثلاث مسنين علايث غلايث مولاش يرذيسيس سيديسيس ترفقا ورثنفعارا. العلم إما دمار إما عمار. مثل ثلاثة مسنين بلا ترفقا بلا الحذاقة بلا لي فالور القيم التربوية أذ يغال العلم مني يهدم ولا يبني، يدمر يفرق ولا يجمع، يضع ولا يرفع، يشتت ولا يجمع. خطر العلم ذينم يا ربي ذي القرآن الكريم اقتضت حكمته باش غديني اقرأ باسم ربك. يعني القراية إلا قد تشدغ الإيمان أتشدغ ربي سبحانه باش تسيلي ذي القراية نفعا. لذلك الطريقة رحمانيث فكي سزل أم قرآن القيم لي فالور كانت حريصة على غرس القيم وحراسة القيم. أفلاح أذي زرع أذي الزو أمعنى ذا إلى قد يعاس إلى قد يفد خاطر ما يزد تجرى من بعديه مليت يزرع زريعة من بعديه مليت يزد تجرى يهمليت أتشوغل تخسر أتذوب أتمث تحواج اللقم تحواج العناية تحواج الرعاية. هذا هو شأن الطريقة الرحمانية. وما أقوله تاريخ والتاريخ أستاذ شاهد. يرنا تصرفقايا قيايا ثمثان الزراني مزورة باللي نبي صلى الله عليه وسلم ربي شكرتي تصرفقا وإنك لعلى خلق عظيم. يا أخي يسعيد الرسالة يسعيد الوحي، ولكن سيرته العاطرة تتجلى فيها أخلاق القرآن. لذلك هشام بن حكيم الصحابي الجليل ميكس تقصى السيدة عائشة عن أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم أمشي استنى كان خلقه القرآن. ثلاثة مسلاين ماشي أربعة ثلاثة. كان خلقه القرآن. ومن بعد نسى شو غدينا إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. هناك رواية أخرى رواها الإمام البخاري في الأدب المفرد إن النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم صالح الأخلاق. هناك روايتان، الرواية المشهورة مكارم الأخلاق، هناك رواية ثانية أيضا صحيحة راهي في الأدب المفرد رقم الحديث 173 لمن أراد أن يعود. ينادي النبي عليه الصلاة والسلام إنما بعثت لأتمم صالح الأخلاق. ونسيد ينان اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. نسيد ينان إنما يعني إن المؤمن لا يدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. إن المؤمن لا يدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. سيدنا إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. إذن أحاديث كثيرة كلها تركز على زراعة القيم. وكذلك كانت تفعل الطريقة الرحمانية. أكيد خدم الطريقة الرحمانية فرحمانيث التربي الزرع لي فالور تزا لي فالور ذي المجتمع تصرفقا أما تصرفقا بومذان أما نتواشولت أما ذي ثمتين أما ير الجيران أما ذي السواق أما ذي المعاملات. وكل ذلك يتجلى في صفحات التاريخ
والتاريخ معلم وأستاذ شاهد. هذا هو البعد التربوي. البعد الثالث ما هو؟ هو البعد الدعوي. لابد أن نعلم بأن الطريقة الرحمانية تمثلت مقتضى قوله تعالى في سورة النحل في الآية 125: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. والله كلنا في أمس الحاجة إلى دراسة منهجية الطريقة الرحمانية في الدعوة إلى الله. أولا قدني غزاي مليح ماشي شويط أي غار، خاطر يزمر يون دينا هذه السكرة في نسلم في يمذانا أدعي وذا زرغ بلي قريح قصيح يزمر يون دينا غنا كرا دينا هاد سكرها في نسلمث يمذانا هذو غنذكرها للإسلام وذكرها نسلمن أمر تسافنوث نتوالي نارا ولن وقد فتنوا في دينهم. أنا عاميه السبة ذكير السيرة نشرا ذك نسلمن الزيو ولا في ديني غا معني لقى في ديني غاية ثمثل فجدي ثيغد جاني مزورة عهضة كن صربي يرثلها وثلها مليح. البعد الدعوي ما تقارض في خدمن وقد يفغنسي المدرسة ياكي أتوحد ربي أمكس الحنانة سوى الزيضان الحكمة يسوى نسافر ذا ربي يجمعون ولا يفرقون أسذوك نفطون نارا أرفذ الشان السنقاس نارا أزرعنا السيرم ذقولاون ماشي ذلاياس. هذا منهج هذه الطريقة الرحمانية التي تمثلت المنهجية الشرعية في الدعوة إلى الله، على رأسها ما ورد في سورة يوسف. في سورة يوسف الآية 108: أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني على بصيرة. كما قال في سورة النحل الآية 125: ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. هذه خلاصة مركزة للمنهجية الدعوية للطريقة الرحمانية. تبني ولا تهدم، تزرع الأمل ولا تزرع اليأس، تقرب ولا تبعد، تجمع ولا تشتت، ترفع الأقدار ولا تضع من أقدار الناس. كل ذلك ملموس ناطق في سيرة أولئك الرعيل الذين انتهجوا منهج هذه المدرسة المعروفة في تاريخنا المشرق. وقال البعد الدعوي وثلاثة. البعد وصربعة: البعد الاجتماعي أذغاذنا حدث ولا حرج. يا أخي السوسيولوج، علماء الاجتماع، علماء الأنثروبولوجيا، علماء بوكاد يقدشن ذي الميدان تسوين ذي الأفكار ثيوين، يعني أمشي قدشن في المجتمع. أن في البعد الاجتماعي غاثنا كوي ثمامرين إلا وري اللازن ذي ثمامرث في المحال في معمرث. البعد الاجتماعي وكثي معمرين عموما، وعلى وجه الخصوص الطريقة الزوايا من الطريقة الرحمانية. ثمثل تاقي البعد الاجتماعي إيجليل نيمغفان ثجالي وجيلا وكذاك إياك ذي المحال ضاعا أبدا. لا يمكن أن يفتن شخص في دينه بسبب الفقر، لا يمكن. ذي المحال يون ذي توفتن ذي الدينيس السباذ اللاز نغذي الميزيريا
أخطر فيما عمرت ذي سميسي ذواليس أما كنت تعمر لون الإيمان تعمر اللغن ستموسني ذي المحال أذي ضاع أما ذيك الليلة أما ذا مغفون أما تسجلت أما ذا وجيل أما ذي مسفريذن بلا استئذان أدا سنين فقاون غي مسفريذن أدا سافرن أدا سنرث معمر تارد خدم لي سي باسي نغتخم لوتوريزاسيون ذا مسفريذ لا سلامة مرحبا لا سلامة ثغال العادة ياكي السنة ياكي الحميدة انتقلت من ثم عمرين إلى الأسر نفدي مغارن النغ أدخل من ثخم ثافرانيث كوام كيس يسمى أم كتام دي ثال شقعني قوردان الراش أسين وحثر تجمعت أهاثا ديستيون ذا مسفريذ ذا مسافر بلكي كسال مالي طفيث الحال في كذا سيدي فالوري لقاسنتني السينة يثمثن الزريغ بلي وارنت خاطر لا رياليزاسيون ترجمت هذه القيم ميدانيا ليس بالأمر الهين ولكن ليس بالأمر المستحيل أمر ممكن النبي عليه الصلاة والسلام يسينا نعم المال الصالح للرجل الصالح ربي فكاي كذريم إلى قد يبان ذاك قرن القبائل أي أغيفك ربي إما السن يلدي غيفسن خاطر ما إلا يمسن الرزاق اللان يفسن شدن ده شو يلان ذيني مدينا ربي في سورة الحديد الآية 7 إندوا أنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه حذاري أن تعتقدوا أنكم ملاك دائمون لهذه الأرزاق لا ملكية الناس للمال ملكية استخلاف تفويض وإنابة وهي ملكية مؤقتة سيأتي الورثة فيرثون بعد موتك والورثة أيضا يجي اللي يورثهم هذا يورث هذا ويتسجل سوى المدوس الآية 10 سبحان الله في السورة نفسها سورة الحديد الآية 7 وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه الآية 10 ربي قال ولله ميراث السماوات والأرض ربي اللي يورث كلش معناتها البعد الاجتماعي ذي الطريقة الرحمانية واضح ذا البعد الاجتماعي شد غرس الجانب الإصلاحي وهو عمل اجتماعي بامتياز معنى ثم عمر ثلاث فروثي لوفا ونحو جارة ثلاثاكي نحو جيت مليح أوها ربي إن شاء الله هاور ظرون ثلوفا أمعنا ملان ثلوفا لي كونفلي لي بروبلام أوها ربي أذفرون ستيزوت أكيد أنني مزورة أكيد خدم طريقة رحمانيث روح يا زمان جي يا زمان ذا شو تخدم طريقة رحمة ماشي سلو الفاد حاجة تجديط لا ذواقي دينا ذا ولا ربي ادي قال والصلح خير ادي قال مصالحتنا لا فأصلحوا بين أخويكم سورة ثم زوالث الآية سورة الأنفال الآية الأولى فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم الآية الأولى من سورة الأنفال والنبي عليه الصلاة والسلام ألا أخبركم الحديث ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة قالوا بلى يا رسول الله قال إصلاح ذات البين إذن مصالحة يجي أمر شرعي ولكن طريقة رحمانيث ترجمت هذه القيم الإصلاحية عمليا في شكل أفكار وقيم ومؤسسات متحركة في عمق المجتمع دينيك ضران القوانين انتورا معليش ما كان قوس دا قلت ولي خيرا لي جوريست ثورة القوانين المعاصرة في العالم ونتكلموا على الجزائر يلا القانون 75 58 المادة 459 وروح لقدام القانون 09 08 المواد 990 994 كل المواد كلها تتحدث عن الأمور نتاع الصلح إلى آخره قانون العمل
العمل 90 90 صفر 2 قانون 84 11 قانون 05 02. ممكن نقول لكم أكثر من 700 مادة في القانون الجزائري كلها تدعو إلى الصلح، إلى إنهاء المنازعات وديا. أتفض مثلا لا لوا 0809 المادة 990 هذا في الصلح، لو تيتر الصلح. المادة 994 لا ميدياسيون جوديسيال الوساطة القضائية كيف ولكن هي أقل من الصلح. المادة 1006 غرزة، المادة 1061 الاربيتراج التحكيم. ما معنى الاربيتراج؟ هي صورة من صور الصلح. ذي القانون كان يفدلاس يسمعون ذايا كان، ولكن تجرى ذي الساس ذوا نغلق القوس المهم في غادي نيغ البعد الاجتماعي تجلى في الطريقة الرحمانية. أخيرا البعد الجهادي وقد يغزي في ذيك السوال خاطر حواجيث الأمة غطاس سورتو في زمن الانتكاسات والهزائم التي تعاني منها الأمة. أمر محزن للغاية، ولكن طريقة رحمانية تزرع روح الجهاد ذي الرواد ينس أكن ملان. قبلت أذكر ثورة 54 ياكل مقاومة نقدر نويث انتي خدمة أني سيد أكينيغ ثورة مقاومة الشيخ الصديق بن عراب يجي الله رفعنا ثيرة وضواحيها ذا شو تنسى رحماني أكدينيغ الثورة المقاومة تديني غسل باسكو في زوج موجودة في التاريخ. الشيخ عمر الحاج عمر كيف الجاقي ومشراس وضواحيها أنواقي واحد من رواد الطريقة الرحمانية. نروح للشيخ الحداد ذي الصدوق أسن 8 أفريل 1871 اسمي قرف الثغري الجهاد استجاب الرحمانيون جميعا في أرض الوطن. أذكر المقاومة في كثير من مناطق الجزائر. نروح للفظ من سمر كيف صار رحمانيث. والحديث يطول وما لا يدرك كله لا يترك جله. الطريقة رحمانيث نهضر في 5 وذمون 5 أوجه 5 أبعاد أمزوارو البعد العلمي وذم التموسني ويسين البعد التربوي أين يعني نصرف كاع وثلاثة البعد الدعوي الدعوة إلى الله على بصيرة بالاعتدال والوسطية. البعد ويس 4 البعد الاجتماعي الإصلاحي ويس 5 البعد الجهادي. والسلام عليكم.